Exercice d'application, page 28. Recopie et complète à l'aide des signes égal ou inégal. لدينا عبارات تالية: 1/4 مطلوب أننا نكملو ب تساوي أو تخالف. 1/4 واش يساوي لنا أو يخالف 7/2. 7/4 خصنا نشوفو واش تساوي لنا 49/26. كذلك 3/4 واش تساوي لنا 1/2. و2/3 واش تساوي لنا ولا تتخالف 18/117. باش نتعرفوا على كيفاش اننا نشوفوا واش يساوي ولا يخالف، خصنا ضروري اننا نوحدوا المقامات باش نلقاو واحد المعامل اللي غادي نضربوا فيه باش نوحدوا المقام. عندنا هنايا في المقام اكبر عدد هو 4 تنقسموه على 2 يعطينا 2. اذا غنضربوها في هذا الجانب اللي هو صغير، نضربوا 2 هنا في البسط وفي المقام، وغادي نحصلوا على 1/4. وهنايا غنحصلوا على 14/4. إذن واش تيساوي 1/4 تيساوي 17/4. 14/4 يخالف. إذن غادي نديرو رمز يخالف. كذلك عندنا هنايا تنشوفوا باش نقارنوا ولا باش نشوفوا واش يساوي ولا يخالف، يعني مقارنه. تنشدوا العدد الكبير اللي كاين في المقام تنقسموه على العدد ديال العدد الاخر، يعني 26 نقسموها على 4 يعطينا 6.5. غادي نضربوها في البسط وفي المقام، غتعطينا هذاك العدد وغادي نكومباريوه مع بعضياتنا واش غتعطينا السين يساوي او يخالف. كذلك 3/4 نشدو 4 نقسموها على 2. اذا اصغر مقام هو هذا، هو اللي غنضربو فيه 2 هنا في البسط وفي المقام. يعني غنحصلوا 3/4 وغنحصلوا على 2/4. اذا واش تساوي لنا ولا تخالف؟ هنا كذلك تخالف. 2/3 و 18/117. نشدو 117 نقسموها على 3 غتعطينا واحد العدد غنضربوه في البسط وفي المقام وغادي نشوفوا واش يتساواو ولا ما تيتساواوش. اذا هذه هي الطريقه باش غادي نكملوا ونشوفوا واش هناك تساوي او يخالف. نمر الى الاجابه. La correction de l'exercice numéro 1. فعندنا recopie et complète à l'aide des signes égal ou inégal، يعني تساوي أو يخالف. مطلوب لنا أننا نكملوا الفراغات. عندنا أول شيء أ وهي 1/4 و7/2. واش نشوفوا واش تساوي أو تخالف. باش نحدوا تساوي أو يخالف خصنا نوحدوا المقام. إذا 1/4 هنايا عندنا 2، إذا غيكون المقام هو 4. 7 في 2/2 في 2 غيعطينا 14/4. 1/4 يخالف 14/4. إذا 1/4 يخالف 7/2. 1/4 يخالف 7/2. نمر. لدينا ب وهي 3/4 فراغ 1/2. مطلوب أننا ننزلوا واش هناك تساوي أو يخالف. عندنا 3/4 باش نحدوا هذا المقام المشترك بيناتهم تنشدوا هذا العدد الكبير. المقام الكبير تنقسموه على المقام الصغير تعطينا 2. إذا 2 غنضربوها في الحد اللي هو صغير في 1/2 في البسط وفي المقام، غنحصلوه على ياش على 3/4 و2/4. هنا غادي نقوموا واش عندنا تساوي ولا تخالف. إذا عندنا يعني بكل بساطة تيبان بأنها تخالف. 3/4 تخالف 2/4. إذا شنو المعمول؟ وهو تنرجعوا للأصل ديال العملية اللي عطاونا وتنديروا 3/4 يخالف، رمز يخالف على 1/2. نمر إلى سي. سي لدينا وهي 7/4 فراغ 49/26. شنو غادي نديرو؟ هي نشدو 26 نقسموها على 4 غتعطينا 6.5 إلا بغيتو توحدوا المقام. فأنا في هذه الحالة وحدت البسط. إذا على اش غتحصلوا على 49/28 تخالف 49/26. إذا غترجعوا للأصل ديال العملية اللي معطيه لكم وديروا كذلك تخالف. نمر إلى دي. دي لدينا وهو 2/3 فراغ 18/117. باش نشوفوا واش كاينه هناك تساوي او يخالف فمطلوب منا كذلك توحيد المقام. اذا غنضربوا 2 في 9 تعطينا 18 و3 في 9 تعطينا 117.
اولا تنشدو هذا العدد ديال 117 نقسموه على 3 تعطينا واحد العدد اللي تنضربوه في البسط وفي المقام باش نحصلوا على توحيد المقام. توحيد المقام. اذا شنو اللي ظاهر هنايا؟ عندنا 2 في 9 على 3 في 9 يخالف 18 على 117 يخالف. اذا غنرجعوا للاصل ديال العمليه وغادي نعملوا يخالف. اذا جميع العمليات اللي تعطاو لينا في هذا التمرين هذا اللي هو الاول عندنا يخالف، ما كاينش تساوي. exercice numéro 3 recopie et complète. فعندنا كذلك هذا التمرين هذا مطلوب منا اننا نكملوا هذا العدد الكسري. عندنا 5 على 6 تساوي واحد العدد على 30. كيف ما سبقت شرحت لكم في لي فيديو السابقين، باش نوجدوا هذا العدد لدينا طريقتين. غادي نعطيكم الطريقه الاولى ونعطيكم الطريقه الثانيه. الطريقه الاولى اننا تنعملوه بهذا الشكل هذا، تنضربوا 5 في 30 وتنقسموا على 6. 5 تنضربوها في 30 ونقسموا على 6 غيعطينا هذا العدد. كذلك هنا غنضربوا 3 في 30 غنقسموا على 5 غنحصلوا على هذا العدد هذا. 1 نضربوه في 30 نقسموه على 3 غنحصلوا على هذا العدد. في هذه الحاله هذا عندنا الرقم سهل، 1 في 30 مقسوم على 3 غيعطينا العدد ديال 10. يعني سهل وسهل جدا. 5 مضروبه في 30 نقسموها على 6 غيعطينا واحد العدد. اذا هذه هي الطريقه الاولى باش نحصلوا عليه. اولا الطريقه الثانيه تنشوفوا شنو هو العامل ما بين 36. يعني 5 الا ضربناها في 5 مضروبه في 5 غتعطينا 30. اذا نفس العدد اللي هو في البسط 5 نضربوا فيه كذلك 5 غيعطينا 25. اذا هذا هو العدد اللي تنبحثوا عليه. غادي نشوفوا في هذه عندنا 35. شنو هو المضاعف ديال العدد 30؟ الخمسة من تنضربوها فاش تعطينا 30 تنضربوها في 6. 5 في 6 تعطينا 30. اذا كذلك غنضربوا 3 اللي في البسط غنضربوها في 6 غتعطينا 18. اذا العدد اللي تنبحثوا عليه هو 18. نمر. عندنا كذلك 3 شنو فاش نضربوها باش تعطينا 10. اذا 3 فاش تنضربوا 3 في 10. 3 غنضربوها في 10 غتعطينا 30. اذا 1 كذلك نضربوه في 10. 1 في 10 تعطينا 10. نمر. عندنا 5 على 6 شنو هو العدد اللي غادي نضربوه ويعطينا 30. 6 فاش نضربوها تنضربوها في 5. في 5 يعني كلشي هادشي جدول الضرب. 6 في 5 تعطينا 30. اذا 5 كذلك غنضربوها فاش في 5. 5 غنضربوها في 5 غتعطينا 25. هذا هو العدد اللي تنحوسوا عليه 25. فاول حاجه عندنا هنايا 25. الا لاحظتوا فعندنا 5 على 6 تساوي واحد العدد على 30. فهاد العباره راها معوده دو فوا. وعندنا 1 على 3 تساوي لنا 10 على 30. 3 على 5 تساوي لنا 18 على 30. و5 على 6 تساوي لنا 25 على 30. نمر إلى 2. sans effectuer de calcul يعني بدون عمل، يعني بلا ما نديرو الحساب. range les nombres suivants dans les nombres croissants. يعني مطلوب لنا أننا نرتبوهم ترتيبا تزايديا. ordre croissant هو ترتيب تزايدي. عندنا 5 على 6 وعندنا 1 على 3 وعندنا 3 على 5 و4 على 15. يعني شنو غادي نديرو؟ فإلا بغينا نرتبوهم ترتيب تزايدي من الصغير للكبير كاينين جوج طريقات. الطريقه الاولى وهي اننا خصنا نوحدوا المقام. والطريقه الثانيه الا وهي تنشدوا فقط هذا العدد تنقسموه على هذا تعطينا واحد العدد عشري. كذلك 1 على 3 يعطينا واحد العدد عشري. 3 على 5 يعطينا واحد العدد عشري. و4 على 15 واحد العدد عشري. وتنشوفوا شكون الصغير وترتبوهم من الصغير للكبير، يعني ترتيبا تزايديا من الصغير للكبير. اذا هذا هو الانجاز ديال التمرين الثاني. نمر الى الاجابه. La correction de l'exercice numéro 3. Recopie et complète. مطلوب منا اننا نحدو هاد المجهول هذا اللي عندنا
عندنا الكسر 5 على 6 يساوي واحد العدد على 30. باش نحدو هاد العدد كيف ما سبقت شرحت لكم فغادي نديرو تو سامبلومون شنو هو العدد اللي غنضربو في 6 يعطينا 30 وهو 5. اذا 5 في 5 تعطينا 25. 5 في 5 25 و 6 في 5 30. نمر عندنا كذلك 3 على 5 يساوي واحد العدد على 30. شنو هو العدد اللي غنضربوه في شي عدد ويعطينا 5 نضربوها في شي عدد تعطينا 30 وهي العدد 6. اذا 5 في 6 و3 في 6 كذلك غادي نحصلوا على 6 في 3 18 على 30 18. اذا العدد اللي محتاجينه وهو 18. عندنا كذلك 1 على 3 يساوي واحد العدد على 30. شنو هو العدد اللي تنضربوه في 3 وتعطينا 30؟ يعني هو العدد 10. اذا غنضربو 1 في 10 على 3 في 10 غيعطينا 10 على 30. كذلك 5 على 6 يساوي واحد العدد على 30. اذا شنو هو العدد اللي غنضربوه؟ 6 فاش نضربوها باش تعطينا 30. 6 نضربوها في 5 باش تعطينا 30. اذا 5 نضربوها كذلك في 5 باش تعطينا 30. اذا العدد اللي تنحوسوا عليه وهو 25. اذا هادو هما الاعداد المحصل عليها 25 على 30 18 على 30 10 على 30 و 25 على 30. كان هذا هو الجواب ديال التمرين الثالث. Exercice numéro 4. Range les nombres donnés dans l'ordre décroissant. يعني معطي لينا واحد الاعداد كسريه ولا اعداد جذريه فمطلوب منا اننا نرتبهم ترتيبا تناقصيا يعني dans l'ordre décroissant. اذا الا لاحظتوا هنايا غادي نديروا بعدا يكون عندنا واحد الحس ديال الملاحظه. الا لاحظنا ان عندهم جميعا نفس المقام. اذا شنو خصنا نديروا في هذه الحاله؟ اذا عندهم نفس المقام فقط يكفي اننا ترتبوهم على حسب البسط من الكبير للصغير. يعني من الكبير للصغير غادي نشوفوا اكبر عدد هنا ماشي 11 ماشي 12.11 12.21. اذا غادي يكون هذا هو الاول هذا هو الثاني وهذا هو الثالث كذلك هذا هو الرابع وهذا هو الخامس والسادس والسابع والثامن على حسب ترتبوا على حسب البسط من الكبير للصغير. يعني مطلوب لنا ترتيب تناقصي. اذا هذا هو بالنسبه للاعداد اللي عندنا. ما بالنسبه للاعداد الثانيه عندنا كذلك غادي نلاحظوا شنو عندنا هنا ما عندناش نفس المقام ولكن الملاحظ انه عندنا نفس البسط. الا عندنا نفس البسط مثلا نشوفوا الكبير فيهم هو اللي عنده اصغر مقام. الكبير فيهم هو اصغر مقام. نحن مازالين في الجزء الثاني من التمرين الثالث. sont effectués de calcul. range les nombres suivantes dans l'ordre croissant. طلب لنا ان هاد الاعداد هادو نرتبوهم ترتيبا تزايديا. باش غادي نرتبوهم شنو خصنا نعملو؟ وخصنا نوحدوا المقامات. اذا المقام الموحد بيناتهم الا وهو 30. شنو فاش غنضربوا 6 باش تعطينا 30؟ 6 غنضربوها في 5. اذا عتولي عندنا 25 على 30 غتولي عندنا 5 في 5 على 6 في 5. وعندنا هنايا شنو هو العدد اللي نضربوه في 3 باش يعطينا 30؟ اذا غنضربوه في 10. 1 على 10 و3 في 10. هنا شنو العدد اللي غنضربوه فيه باش يعطينا 30 وهو 6. اذا 3 في 6 و5 في 6. وهنا كذلك شنو هو العدد اللي غنضربوه باش يعطينا 30؟ 4 نضربوها في 2 و15 نضربوها في 2. اذا غادي نحصلوا على هاد الارقام هادو 25 على 30 و10 على 30 18 على 30 و8 على 30. اذا مطلوب منا واحد الترتيب اللي هو يكون ترتيب تزايدي. اذا اصغر كسر عندنا وهو 4 على 15. 4 على 15 تابعوا 1 على 3 و3 على 5 و5 على 6 هو الكبير. اذا من الصغير للكبير عندنا 4 على 15 1 على 3 3 على 5 و5 على 6 بهذه الترتيبيه. اذا الترتيب غيكون على هذا الشكل. غتكون 36 على 3 هي الاولى تبعها 36 على 4.2 تبعها كذلك 36 على 5 و36 على 23 و36 على 36 اللي تتحقق لنا 1
وكذلك 36 على 45، وآخر شيء 36 على 49، يعني على هذا التراتبية، على هذا الشكل. فغادي نمروا نشوفوا الإجابة. La correction de l'exercice numéro 4. Range les nombres donnés dans l'ordre décroissant. يعني مطلوب منا أننا نرتب هذه الأعداد في الترتيب التناقصي، ترتيبا تناقصيا. إلا لاحظنا كيف ما كنت نشرح لكم في التمارين أننا عندنا نفس المقام، يكفي أننا نرتبوه على حساب البسط، ففقط نرتبوه على حساب أكبر بسط عندنا، يعني ترتيبا تناقصيا، يعني من الكبير للصغير. تنبداو بأكبر مقام عندنا وهو المقام ديال 12.21، وتنبداو هكذا دواليك، تنبداو غاديين تناقصيا. ترتيبهم تيكون على هذا المنوال: 12.21 على 7، تتبعو 12.11 على 7 و12 على 7 و11.22 على 7 و11.21 على 7 و11 كذلك فاصل 12 على 7، 11.1 على 7، وآخرهم 11 على 7. يعني كنطلبوا منا ترتيبا تناقصيا من الكبير إلى أصغر كسر عندنا اللي هو 11 على 7. نمر إلى ثاني نفس التمرين، ولكن عطينا أرقام جدد غادي نرتبوهم بنفس الطريقة. لدينا الأعداد التالية: 36 على 5، 36 على 45، و 36 على 4.2، 36 على 3، 36 على 49، و 36 على 23، و 36 على 36. طلبنا كذلك نفس السؤال ألا وهو ترتيبا تناقصيا، يعني من الكبير للصغير. الملاحظ أننا عندنا نفس البسط، يعني اللي عنده المقام صغير فهو اللي تيكون كبير، اللي عنده المقام صغير فهو اللي تيكون أكبر عدد، في حالة ما تيكونوا متساويين في البسط. إذا عندنا أصغر مقام هو هذا العدد، هذا 36 على 3، إذا غيكون هو العدد الكبير. غنبداو به وغنمشيو هكاك. 3 شنو تيتبعها؟ 4.2، 4.2 شنو تيتبعها؟ 5، إلا تنوصلوا لآخر رقم. إذا غنمشيو على حساب هذا الترتيب ديال 36 على 3، غيكون هذا هو الجواب. تابعوا 36 على 4.2، 36 على 5، 36 على 23، و 36 على 36، 36 على 45، و 36 على 49. هذا هو الجواب ديال هذا التمرين هذا. إذا نمر إلى الإجابة للتمرين الخامس. Exercice numéro 5. Petit a. Parmi les nombres suivants, quels sont ceux qui sont inférieurs à 1؟ يعني من بين الأعداد التالية فين هما الأعداد اللي أصغر من 1، يعني ما تيساووشنا 1 ولكن أصغر من 1. عندنا الأعداد من بعد ما حسبتهم، فقط يكفي أنكم تقوموا بالقسمة ديال البسط على المقام، كذلك القسمة ديال البسط على المقام أونسي دو سويت، يعني إلى آخره. فمن بين الأعداد هما عندنا 11 على 13، و 24 على 27، و 115 على 116. عندنا هاد 3 ديال الأعداد هما اللي انفيريور à 1. نمر إلى B. En utilisant la calculatrice, range les nombres suivants dans l'ordre croissant. يعني مطلوب منا يعني بدون باستعمال الكالكولاتريس، يعني بالاعتماد على المحسبة، مطلوب منا أننا نديرو هاد الأعداد، نحسبو هاد الأعداد دون لوردر كرواسون، يعني بترتبوهم ترتيبا تزايديا. إذا من بعد ما غادي نقومو بالقسمة ديال هاد العدد البسط ديالو على المقام، غنحصلو على 1.1,4. من بعد ما غادي نقومو بالقسمة ديال 1554 على 1036، شنو غادي نحصلو؟ غنحصلو على الرقم ديال 1.5. من تنقسمو العدد ديال 1645 على 1158، شنو تيعطينا العدد ديال 1.42. إذا الأعداد المحصل عليها وهي 1.4، 1.5 و 1.42. يعني هنا مطلوب منا أننا نرتبهم ترتيبا تزايديا، يعني غنبداو من
لوردر كرواسون يعني من الصغير للكبير. من الصغير للكبير يعني غنبداو من هذا غيكون هو الاول وغيتبعوا هذا وهذا هو الاخير، يعني هذا هو الكبير فيهم. اذا غيكون هذا هو الصغير تابعوا هذا وهذا هو الاخير هذا هو الكبير. الإجابة على التمرين الخامس. A parmi les nombres suivants, quels sont ceux qui sont inférieurs à 1؟ عندنا هاد الأعداد هادو 18 على 17، 11 على 13، 24 على 27، 88 على 87 و 115 على 116. فمطلوب منا أننا نشوفوا الأعداد اللي بيناتهم صغر من رقم واحد. إذا غادي نقوموا فقط بالقسمة ديال البسط على المقام. تنقوموا بقسمة العدد اللي في البسط على المقام، تنحصلوا على أعداد وتنقوموا بالترتيب. إذا الإجابة غتكون على هذا الشكل. الأرقام عندنا 3 فقط، 11 على 13 اللي هو صغر من واحد، و 88 على 87 و 115 على 116. هادو هما الأعداد اللي غيكونوا صغر من واحد. نمر إلى ب. ب تقول On utilise la calculatrice range les nombres suivants dans l'ordre croissant. بمعنى رتب هاد الأعداد اللي عندنا ترتيبا تزايديا ولكن باستعمال كالكيلاتريس يعني المحسبة. شنو غادي نعملو؟ اننا تنقوموا بالقسمه ديال البسط على المقام، تنشوفوا الاعداد اللي هما يعني من بعد ما تنحصلوا على دوك الارقام ترتبوهم ترتيبا تزايديا من الصغير للكبير، ترتيبا تزايديا. Exercice numéro 6. Compare mentalement les nombres. مطلوب منا كذلك مقارنة الأعداد التالية 8 على 7 و3 على 5. كذلك مطلوب أننا نقارنوا 7 على 9 و11 على 8 و45 على 49 و43 على 41. للمقارنة وجب توحيد المقامات. إذن لاحظوا أن المقامات مختلفة. اللي خصنا نعملو في هذه الحالة أننا تنشدو هذا العدد تنضربو في 5 بسط ومقام، وهذا العدد تنضربو في 7 بسط ومقام. هنا كذلك 7 على 9 تنضربوها في 8 في البسط وفي المقام، وهنا هاد 11 على 8 تنضربوها في 9 في البسط وفي المقام. نمر إلى آخر عدد وهو 45 على 49 تنضربوه في 41 على يعني في البسط وفي المقام، وهذا العدد تنضربوه في 49 في البسط وفي المقام. وتنكونوا يعني تمكننا وصلنا أننا وحدنا المقامات، فيكفي تنشوفوا المقارنة ديال البسط وتنكملوا لإنجاز ديال هذا التمرين. الترتيب غادي يكون على هذا المنوال 1001 على 715، تتبعوا 1554 على 1036، عندنا كذلك 1645 على 1158. نمر إلى التمرين السادس. La correction de l'exercice numéro 6. عندنا التمرين السادس. Compare mentalement les nombres. عندنا هاد الأعداد هادي مطلوب لنا المقارنة نتاعها. باش غادي نقارنوها مطلوب لنا كذلك أننا نوحدو المقامات. غناخدو أول رقمين 8 على 7 و 3 على 5 اللي هما هادو. فباش نوحدو المقام خصنا نشوفو الرابط ما بيناتهم، ما عندهمش واحد الرابط. اذا غادي نقوموا بالضرب ديال 5 في 8 على 7 على هذا الشكل، وكذلك 7 نضربوها في 3 على 5 بهذا الشكل. اذا شنو حصلنا على 40 على 35 و 21 على 35. هنا غادي نقارنوا فقط البسط. عندنا 40 كبر من 21، اذا 8 كبر من 7، اذا 8 غادي نحصلوا على 8 كبر من 8 على 7 كبر من 3 على 5. نمر الى الرقم الثاني الا وهو 7 على 9 و 11 على 8. فاحنا في هذه البلاصه هذه اذا كذلك تنقوم بتوحيد المقام. عندنا 7 على 9 و 11 على 8، غادي نقوموا بتوحيد المقام. هذا العدد غنضربوه في 8 في البسط وفي المقام، وهذا العدد غنضربوه في 9 في البسط والمقام على هذا الشكل هذا. 7 في 8 و 9 في 8 و11 في 9 و 8 في 9. من بعد ما تنحسبوا عطاتنا 56 على 72 و 99 على 72. اذا وحدنا المقام، فيكفي اننا نشوفوا الاكبر بسطا. فعندنا 99 على 72 هو الكبير. اذا شنو هو اللي غادي يكون عندنا هنا؟ غتكون 56 على 72
أصغر من 99 على 72، بمعنى أن 11 على 8 هي الكبر من 7 على 9. نمر عندنا 45 على 49 و 43 على 41. كذلك مطلوب منا أننا نوحدو المقامات. باش غادي نوحدو المقامات نشدو 41 تنضربوها في 45 وكذلك في 49 تنحصلو على 1885 على ياش على 2009. 43 على 41 غنضربوها في 49 في البسط وفي المقام، غادي نحصلو على 2107 على 2009. يعني غادي نلاحظوا أن هذا هو أصغر عدد. علاش عندنا البسط ديالو اللي صغير. إذا شنو غيكون عندنا؟ 43 على 41 اللي هو كبر من 45 على 49. Exercice numéro 16, page 28. Calcule mentalement puis donne le résultat sous forme d'une fraction. يعني مطلوب منا أننا نحسبو وكذلك نعملو هاد الأعداد هادو على شكل أعداد كسرية. عندنا هي 5 فوا 2 على 3. فهنايا ما عندناش واحد الكتابة اللي غتكون كتابة مختزلة، فقط غنضربو 5 في 2، غنضربو البسط في البسط، غتعطينا 10 على 3. أمر إلى بي. 15 في 3 على 4. 15 كم تساوي؟ وهي 3 في 5. واش ممكن أننا نختزلو؟ لا يمكن الاختزال. إذا غادي نضربو 15 في 3 ونقسموها على 4، يعني نضربو البسط في البسط. دائما لاحظوا من تيكون عندنا الجداء تيكون عندنا البسط في البسط والمقام في المقام. مادام عندنا هنايا عدد صحيح طبيعي ما عندناش يعني عدد كسري، فقط نضربو البسط في البسط. هنا كذلك غنضربو 15 في 3، هنا غادي نضربو ونحتفظوا بالمقام، وهنا غنضربو 9 في 7 على 2. نمر إلى دي. 8 في 6 مقسوم على 5، فقط نضربو البسط في البسط. 8 في 6 تنشوفو كم تساوي تنقسموها على 5. 13 في 5 كذلك نضربو 13 في 5 على 9. الملاحظ هو أن هاد القيم هادو فصعب أنكم تختزلوهم، لا يمكن الاختزال. يعني غنضربو فقط هاد الخمسة في جوج غتعطينا 10 على 13. 15 غنضربوها كذلك في 3 نقسمو على 4 وهكذا. إذا هذه هي الطريقة من تكون عندنا جداء فتتكون يعني سهل أننا نجزو هاد العمليات. نضربو البسط في البسط والمقام في المقام. لا كوريكسيون ديال ليكزارسيس نيميرو 7 وهو على الشكل التالي. عندنا تساوي 5 فوا 2 على 3 تساوي لنا كذلك 5 في 2 كما شرحت لكم سابقا وهي 10 على 3. ما يمكنناش نبسطو اكثر من هاد الكتابة لأنها كتابة مختزلة. عندنا ب تساوي 15 في 3 على 4. كذلك غنضربو الرقم 15 في 3 عندنا 45 على 4. كذلك بالنسبة لهذه الكتابة هذه 45 على 4 كتابة مختزلة ما يمكنناش أننا نختزلوها أكثر. فعندنا غادي نمروا للسي. 9 في 7 على 2 كم يساوي؟ تنضربوا فقط 9 في 7 تعطينا 63 على 2. نمر إلى دي. 8 في 6 على 5 وهي تنضربوا البسط في البسط. 8 في 6 48 على 5. نحتفظوا بنفس المقام. على 8 على 1 8 في 6 و1 في 5 تتبقى لنا 5. إذا عطاتنا 48 على 5. وهي 13 في 5 على 9 كذلك نضرب البسط في البسط. 13 في 5 عطاتنا 65 على 9. بالنسبة لأف وهي 8.5 في 4 على 5 يساوي 34 على 5. Exercice numéro 8, page 28. Dans une classe de 30 élèves, 2 sur 3 des élèves font de l'anglais et le reste de la classe fait de l'allemand. Tita, combien des élèves font de l'anglais؟ يعني عندنا واحد القسم تيحتوي على 30 تلميذ. يعني 2 على 3 من التلاميذ تيعملوا اللغة الإنجليزية، لكن الباقي ديالهم تيقراو يعني الألمانية. تيتا، كم من الأطفال أو من التلاميذ اللي هما تيقراو لنا المادة ديال الإنجليزية؟
B. Combien d'élèves font de l'allemand؟ يعني وكم من التلاميذ الذين يدرسون الألمانية؟ فبالنسبة للعدد ديال التلاميذ المجموعين اللي في القسم فعندنا 30 تلميذ. أمر إلى الإجابة على السؤال الأول. Les élèves qui font de l'anglais. فعندنا دوم عندنا يعني شحال من تلميذ عندنا on a 30 élèves عندنا 30 تلميذ يعني 10 10 10. علاش قسمتهم بهذه الطريقة هذه؟ خدينا هاد السطر هذا قسمناه على 3 يعني نفس النسبة على 3. علاش عندنا 2 على 3 منهم اللي تيقراو اللغة اش من اللغة اللي تيقراو اللغة الإنجليزية وما تبقى تيقراو اللغة الألمانية. إذا إلا خدينا هاد النسبة ديال 30 ديال التلاميذ وتيقراو 2 على 3 منهم تيقراون اللغة الإنجليزية، كم تبقى؟ يعني الباقي ديال اللغة الألمانية. فعندنا 1 على 3 1 على 3 1 على 3. إلا جزئناها بهذا المجموع ديالهم غيعطينا 3 على 3 يعني 100%. إذا مادام عندنا 2 على 3 غادي نجمعوا هاد 10 زائد 10 غتعطينا 20. 20 منهم تيقراو الإنجليزية و10 منهم تيقراو لنا الألمانية. إذا وبالنسبة للنسبة ديال التلاميذ اللي تيقراو الألمانية غتكون عندنا هي 1 على 3. Les élèves qui font de l'anglais on a 30 élèves اللي هما اللي كيف مثلا قلنا 30 ديال التلميذ قسمناهم على حساب هاد المثلثه. قلنا 2 على 3 منهم تيقراون الانجليزيه فغنجمعوا هاد 10 زائد 10 تعطينا 20 يعني 20 تلميذ اللي تيقرا لنا الانجليزيه. اما ما تبقى فهما 10 اللي غيبقاو يقراو لنا الالمانيه. Et combien des élèves font de l'allemand؟ يعني شحال من تلميذ غيقرا لنا الالمانيه. اذا مادام عرفنا التلاميذ اللي يقراون الانجليزيه وعندنا المجموع ديال التلاميذ ديال القسم، اذا غنشدو 30 ديال التوتال غنقصوا منه العدد ديال التلاميذ اللي يقراون الانجليزيه يبقى لنا 10 ديال التلاميذ اللي غيقراو اللغه الالمانيه. بالنسبه ديال 1 على 2 دي زيليف فون دو لالمون يعني النسبه ديالهم هو 1 على 2. 1 على 2. Exercice numéro 10 simplifié par 4 يعني مطلوب لنا اننا نختزلوا بالرقم 4. فعندنا A تساوي 8 على 12 8 sur 12. عندنا B 16 على 28 16 sur 28 et 24 على 28 24 sur 28 و D هي 4 على 44 هي 4 sur 44. فهنا مطلوب لنا اننا نختزلوا بالعدد 4. اذا نمر الى الاجابه. La correction de l'exercice numéro 10 simplifié par 4. لدينا A وهي 8 على 12 غادي نقوموا بالتفكيك ديالها من أجل الاختزال. فعندنا 8 كم تساوي وهي 2 في 4. 2 هي 2 فوا 4 سور 3 فوا 4 اللي هي 12. إذا هنا ظهر عندنا الرقم ديال 4 باش غادي نختزلوا به. غادي نقوموا بالاختزال بالعدد 4 غيبقى لينا 2 على 3. إذا الكتابة المختزلة ديال 8 على 12 وهي 2 على 3 بالاختزال بالرقم 4. أمر إلى ب. لدينا 16 على 28 كذلك سوف نقوم بالاختزال بالعدد 4. قبل ما غادي نختزلو غنقوموا بالتفكيك ديال هذا العدد هذا. 16 كم يساوي 16 وهو 4 في 4 28 وهي 4 في 8. إذا ظهر عندنا العدد 4 باش نقوموا بالاختزال نتاعو. إذا غنقوموا بالاختزال بعدد 4 فغادي يبقى لينا 4 على 7. إذا الكتابة المختزلة للعدد 16 على 28 وهي 4 على 7. 4 على 7. أمر إلى سي 24 على 28. نقوم كذلك بالتفكيك لهذا العدد. 24 كم يساوي وهي 6 في 4 و28 تساوي 7 في 4. إذا ظهر لدينا العدد 4 سوف نقوم بالاختزال به. سوف يتبقى لدينا 6 على 7. إذا الكتابة المختزلة ل 24 على 28 وهي 6 على 7. بالنسبة للدي لدينا 4 على 44 كذلك نقوم بالتفكيك لهذا العدد. 4 في 1 على 4 في 11 سوف نختزل بالعدد 4. إذا سوف يتبقى لدينا 1 على 11. إذا الكتابة المختزلة للعدد 4 على 44 وهي 1 على 11. Exercice numéro 11
كومبليتي لي زيكاليتي. فعندنا هاد المتساويات هذه على هاد الشكل هذا. عندنا الاولى وهي 3 على 5 مضروبه في واحد العدد جذري اللي غير معروف يساوي 18 على 35. فالمطلوب اننا سنبحثوا على هذا العدد هذا كم يساوي. اذا شنو هو العدد اللي غنضربوه في 3 يعطينا 18؟ فدائما غادي نرجعوا لجدول الضرب، يعني العدد اللي غنضربوه في 3 يعطينا 18 وهو العدد. اذا غنضربوا 3 في 6 تعطينا 18 و5 في ماذا سوف نضربها باش تعطينا العدد 35. اذا سوف نضرب 5 في 7 تعطينا 35. نمر إلى 2. عندنا 11 على 13 في واحد العدد جذري يساوي 1. إذا باش واحد العدد اللي غنضربوه في واحد العدد يعطينا 1، إذا هو المقلوب نتاعو، هو المقلوب ديالو باش يعطينا العدد 1. إذا غنضربو 11 على 13 في 13 على 11 تساوي 1. بالنسبة رقم 3 عندنا 2.5 على 11 مضروبة في واحد العدد جذري يساوي 10 على 99. إذا باش غادي نبحثوا على هذا العدد هذا فقط نشدوا هذا العدد ديال 10 نقسموه على 2.5 تنصيبوا هذا العدد اللي تنبحثوا عليه، وكذلك غنشدوا 99 غنقسموها على 11 غتعطينا هذا العدد. إذا 11 غنضربوها في 9 غتعطينا 99. وهنايا 2.5 غنضربوها في 4 غتعطينا 10. إذا العدد المبحوث عنه هو 4 على 9. بالنسبة لرابعا لدينا 3 على 4 مضروبة في 7 على واحد العدد اللي غير معروف يساوي 7 على 8. فهنا كذلك تنبحثوا على هذا العدد هذا. إذا شنو هو العدد اللي تنبحثوا عليه باش غادي نضربوه في واحد العدد غيعطينا 8؟ لاحظوا جيدا، فهنا يبقى لنا غير العدد 7. اذا خصنا نتخلصوا من هذا العدد ديال 3. اذا غادي نضربوا فيه فاش في المقام غنضربوه في 3. شنو هو العدد كذلك اللي غادي نضربوه؟ هنا غنكونوا تخلصنا من 3. اذا شنو هو العدد اللي غنضربوه في 4 وعطينا 8 وهو العدد 2؟ اذا غنضربوا هاد 3 في 2 غتعطينا 6. العدد المبحوث عليه وهو 7 على 6. علاش؟ باش من غنديروا التفكيك ديال 6 غتعطينا 3 في 2. 3 غنختزلوا بها غتبقى لنا 2. اذا غنضربوها في 4 تعطينا 8. اذا العدد المبحوث عنه وهو 7 على 6. نمر الى الاجابه مكتوبه. الاجابه على تمرين 11 كومبليتي ليغاليتي. عندنا المتساويه الاولى وهي 3 على 5 مضروبه في واحد العدد اللي هو كسري يساوي 18 على 35. اذا هذا العدد المبحوث عنه هو 3 في 6 على 5 في 7. 3 في 6 تعطينا 18 و 5 في 7 تعطينا 35. اذا العدد المبحوث عنه هو 6 على 7. امر. بالنسبة للمتساوية الثانية وهي 11 على 13 مضروبة في واحد العدد اللي هو جذري يساوي 1. فأي حاجة غادي نضربوها، أي عدد غنضربوه في المقلوب ديالو تعطينا 1. إذا العدد المبحوث عنه هو 11 على 13 مضروبة في 13 على 11 يساوي 1. نقوم بالاختزال بالعدد 13 بسطا وبالمقام و11 في البسط وفي المقام ثم نحصل على رقم 1. إذا مقلوب ديال واحد العدد مضروب في هذاك العدد ديالو فغيعطينا 1. إذا أمر إلى المتساوية الثالثة. لدينا المتساوية الثالثة وهي 2.5 على 11 مضروبة في واحد العدد اللي هو جذري يساوي 10 على 99. إذا العدد المبحوث عنه وهو 4 على 9. غادي نضربوا 2 في 5 في 4.5 في 4 غتعطينا رقم 10 و11 مضروبة في 9 تساوي 99. إذا العدد المبحوث عنه هو 4 على 9. أمر إلى المتساوية الثالثة الرابعة. 3 على 4 مضروبة في 7 على واحد العدد يساوي 7 على 8. فهنايا غادي نضربو في العدد 6. إلا فككنا العدد 6 فهو 3 في 2. إذا غنقومو بالاختزال بعدد 3 كم يتبقى لدينا 2 سوف نضربها في 4 سوف تعطينا 8. إذا العدد المبحوث عنه هو 6. 6 في 6 كيف ما قلت لكم غادي نفكوها وغنقومو بالاختزال بعدد 3 غيبقى لنا هنايا 2. Exercice numéro 12. Tita, donnez une fraction égale à 9/5 dont le dénominateur est 35.
مطلوب من اننا نبحثوا على واحد العدد اللي غيكون يساوي العدد 9 على 5 ويكون المقام ديالو هو 35. اذا غادي نبحثوا عليه من بعد ما انني غادي نشرح لكم الاسئله المتبقيه. لدينا ب وهي donner une fraction égale à 2 sur 7 dont le dénominateur est 35. كذلك مطلوب اننا نبحثوا على واحد العدد اللي تساوي لنا 2 على 3 وتيكون المقام ديالو هو 35، يعني 2 على 7 تساوي لنا واحد العدد على 35. اذا مطلوب من اننا نبحثوا على هذاك البسط هذاك. بالنسبه لسي calculer la somme 9 sur 5 plus 2 sur 7. هو مطلوب منا اننا نحسبوا المجموع ديال 9 على 5 زائد 2 على 7. فبالنسبه لهذا السؤال هذا سي فهو يعني غادي نجاوبوا عليه انطلاقا من ا و بي. يعني دو اننا بحثنا على 9 على 5 كم يساوي وبحثنا على 2 على 7 ولقيناها كم تساوي، اذا غادي نجمعوا هذوك المتساويتين بجوج بهم باش غيعطينا لا سوم لهاد العددين الجذريين. La correction de l'exercice numéro 12. Donner une fraction égale à 9 sur 5 dont le dénominateur est 35. فهنايا كما قلت لكم 9 على 5 تساوي لنا واحد العدد على 35. غادي نبحثوا على هذا العدد. باش نبحثوا على هذا العدد غادي نشوفوا المقام ديال 9 على 5 وهو 5 عندنا هنا 35. شنو هو العدد اللي غنضربوه في 5 يعطينا 35 وهو العدد 7. اذا غادي نضربوه في 7 بسطا ومقاما. إذا 9 في 7 وهو 63 و5 في 7 هي 35. إذا وجدنا هذا الرقم اللي سنحوسوا عليه وهو رقم 63. 63 على 35. أمر إلى petite b. Petite b. Donner une fraction égale à 2 sur 3 dont le dénominateur est 35. كذلك تقريبا نفس السؤال اللي مرينا فيه اولا. عندنا 2 على 7 يساوي واحد العدد على 35. 35 هي الرقم اللي في المقام. المبحوث على البسط شنو هو العدد اللي غادي يكون في البسط. اذا باش نعرفوا هذا العدد هذا غادي نرجعوا للمقامات. عندنا 7 وعندنا 35. اذا شنو هو العدد اللي غنضربوه فيه 7 باش يعطينا 35؟ هو العدد 5 وهو العدد 5. إذا غنضربوا 7 في 5 تعطينا 35. نفس العدد غنضربوا في البسط وهي 2 في 5 غتعطينا 10. إذا العدد المبحوث عنده عليه وهو 10. 10 على 35. أمر إلى سي. Calculer la somme 9 sur 5 plus 2 sur 7. فالمجموع ديال هاد الرقمين هادو هو غادي نجمعوا الرقمين اللي تساويوهم. إذا عندنا 9 على 5 زائد 2 على 7. 9 على 5 عندها تساوي القيمة ديال 63 على 35 و2 على 7 وهي 10 على 35. لاحظوا جيدا أن عندنا المقامات موحدة، فقط يكفينا أن نجمع البسطين وهي 63 زائد 10. من بعد ما غادي نجمعوا البسطين غنحصلوا على القيمة ديال 73 على 35. فهذا هو لا سوم اللي سنبحثوا عليه وهو 73 على 35.